كسكسي يزعر بالفاكهة يعمل 66 كيف. يلا تبعوني. نقليو 3 كعبات بصل مع اللحم، نفوحوا ملح، فلفل اكحل، مغرفه صغيرة كركم، مغرفه صغيرة زعفران، قرفه، و3 كعبات شوش ورد. نصبوا الماء. توا ناخذوا الكسكسي نبسوه بشوية زيت، ملح، زعفران وماء. نحطوه يفور. بعد كي يطيب اللحم نحطوا بنان شايح، عوينه شايحه وزبيب، ونزيدوا زبيب مع الكسكسي، ونصبوا فوقه شوية من الصوص. نقليو الفاكهة متاعنا في شوية زيت. طاب الكسكسي نصبوا فوق الصوص ونخلطو، ونزيدوا معاه الفاكهة اللي حضرناها، وهكا نكونوا تحصلنا على كسكسي يزعر بالفاكهة يعمل 66 كيف. وما تنساوش تتبعوني على انستغرام، تيك توك، فيسبوك، على ال page فادي قطي. تو يلا نتعداو لل dégustation.